Bonjour à toutes et à tous et bienvenue. Je suis très contente de vous voir aujourd'hui dans une nouvelle vidéo. مرحبا بكم جميعا في فيديو جديد من سلسلة تواصل الشفهي باللغة الفرنسية. مرحبا بكم في قناتكم Ensemble vers la réussite معا إلى النجاح. ما تنسوش تبارطاجيو لا فيديو مع الأصدقاء ديالكم والناس اللي كيهمهم الأمر اللي كتهمهم يتعلموا التواصل باللغة الفرنسية. قبل ما نبداو الدرس ديال اليوم أدعوكم إلى مشاهدة الفيديو السابق باش تتبعوا السلسلة بشكل تدريجي. غادي نخلي لكم الرابط تحت لا فيديو في لا ديسكريبسيون. Aujourd'hui, on va voir un verbe qui est très important sur la communication française. هو فعل pouvoir, le verbe pouvoir. فعل أستطيع بالعربية. أول حاجة غادي نشوفو هو الconjugaison في le présent de l'indicatif في l'affirmatif. Il y a je peux, tu peux, il peut, elle peut, nous pouvons, vous pouvez, ils peuvent, elles peuvent. بالعربية أنا أستطيع هي je peux. أنت تستطيع tu peux. هو يستطيع il peut. هي تستطيع elle peut. نحن نستطيع nous pouvons. أنتم تستطيعون vous pouvez. هم يستطيعوا ils peuvent. هن يستطيعن elles peuvent. دابا غنشوفوا الكونجيغيزون في لو بريزون ديالو ولكن في لا فورم نيجاتيف. لا فورم ملي كنبغيو ننفيو واحد الحاجه نفي جمل نفي ملي كتكون جمله فيها لو فيرب بوفوار وفيها لا نيغاسيون يعني النفي كنديروا واحد الاداه سميتها نو با. ملي كنحطوها في الجمله كتكون لو فيرب وسط من هذيك نو با كتكون نو بو با باغ اكزامبل جو نو بو با. في لا نيغاسيون كنقولوا جو نو بو با انا لا استطيع tu ne peux pas انت لا تستطيع il ne peut pas هو لا يستطيع elle ne peut pas هي لا تستطيع nous ne pouvons pas نحن لا نستطيع vous ne pouvez pas أنتم لا تستطيعون ils ne peuvent pas هم لا يستطيعوا ils ne peuvent pas هن لا يستطيعن. كيف لاحظتوا معايا في الجمل هذاك لو فيرب بوفوار كيجي وسط نو با. دابا غادي نشوفوا كيفاش نطرحوا اون كيسيون بلو فيرب بوفوار. بالنسبه لجو كنقولوش بو جو كنقولوا puis-je puis-je peux-tu peut-il peut-elle pouvons-nous pouvez-vous peuvent-ils peuvent-elles. دابا وصلنا للمرحله المهمه من الدرس ديالنا. علاش اصلا درنا لا كونجيغيزون؟ درناه باش ندوزو لهاد المرحله هو الاستعمالات ديال لو فيرب بوفوار في التواصل الشفهي. امتى غادي نستعملوه هاد لو فيرب؟ امتى وكيفاش غادي نستعملوه؟ الطريقه اللي غنستعملوا بها هاد لو فيرب التواصل الشفهي هي كالتالي. Le verbe pouvoir il est toujours suivi d'un verbe à l'infinitif. يعني كيتبعوا دائما واحد لو فيرب غير مصرف باللغه الفرنسيه. فهو كيتعتبر من لي فيرب اللي كتساعدنا نتكلموا باللغه الفرنسيه بحال لو فيرب فولوار لو فيرب دوفوار اللي غنشوفوهم من بعد ان شاء الله. وهذا هو السبب اللي خلاني ندير لكم اليوم لو فيرب بوفوار حيت من لي فيرب الاساسيه في اللغه الفرنسيه بحال لو فيرب افوار اي اتر وكاين بزاف اللي مهمين غنشوفوهم من بعد بحال لو فيرب دوفوار لو فيرب فولوار يا بليزيور ان شاء الله غادي نشوفوهم. Maintenant غنشوفوا دي فراز avec le verbe pouvoir في l'affirmatif. كنقولوا je peux venir demain. هانتوما كاينه je peux venir le verbe venir à l'infinitif demain. نقدر نجي غدا je peux venir demain. أستطيع أن آتي غدا باللغة العربية الفصحى. الجملة الثانية tu peux commencer maintenant. تستطيع أن تبدأ الآن. دائما لاحظوا أن le verbe pouvoir tu peux commencer. Le verbe commencer il est à l'infinitif غير مصرف. الجملة الثالثة il peut faire
ce travail. Il peut faire ce travail. يستطيع أن يعمل هذا العمل. الجملة الرابعة tu peux parler en français. Bien, pardon. Je peux parler en français. أستطيع التحدث باللغة الفرنسية. نشوفوا دابا لو فيرب pouvoir في des phrases qui sont négatives. يعني الجمل فيهم النفي. مثلا je ne peux pas prendre le café. لا أستطيع أخذ القهوة. Je ne peux pas parler en anglais. لا أستطيع التكلم باللغة الإنجليزية. الفراز الثالثة il ne peut pas préparer le repas. لا يستطيع تحضير الوجبة. بالنسبة لي فراز كي سون نيجاتيف يعني اللي فيهم النفي كتكون كيكون دائما لو فيرب في الوسط ديال نو با يعني ما بين نو با و كيكون لو فيرب à l'infinitif بحال prendre parler préparer. دابا غنستعمل لو فيرب ديالنا في لي فراز انتيروغاتيف في الانتيروغاسيون كنقولوا puis-je entrer? Pouvez-vous faire ce travail? Peux-tu acheter des chocolats pour moi? Peux-tu écouter la musique? Pouvez-vous écrire la leçon? هنا كنستعملوا لو فيرب pouvoir على شكل دي كيسيون اسئله. دابا غادي نعطيكم دي فراز غنعاودهم جوج المرات غنبرونونسيهم جوج المرات وحاولوا ديروا الترجمه بالعربيه باش تفهموا لو سونس ديال لا فراز. ملي تسمعوا لا فراز اون فرونسي حاولوا توقفوا لا فيديو تعطيو لا تراديكسيون ديالكم الترجمه ديالكم عاد نعطيكم الجواب من بعد. Tu peux faire l'exercice. Tu peux faire l'exercice. تستطيع القيام بالتمرين. ناخذ اكزامبل آخر. هذه جملة استفهامية. Peux-tu acheter un livre pour moi? Peux-tu acheter un livre pour moi? هل تستطيع شراء كتابا لي؟ بالنسبة للجملة الاستفهامية كنحاولوا نديروا لانتوناسيون نديروا داك الصوت ديال الاستفهام. جملة ثالثة il peut commencer le travail. Il peut commencer le travail. يستطيع أن يبدأ العمل. يستطيع أن يبدأ العمل بالعربية. جملة أخرى Nous pouvons acheter une nouvelle maison. Nous pouvons acheter une nouvelle maison. نستطيع شراء منزلا جديدا. نستطيع شراء منزلا جديدا. جملة أخرى وأخيرة Je ne peux pas le dire. Plus vite. Je ne peux pas le dire. Je peux pas le dire. بالعربية لا أستطيع قول ذلك. شكرا بزاف على التتبع ديالكم. ميرسي بوكو بور فوتر سويفي. ان شاء الله في فيديو اخر خليتكم على خير.